وش تتصرف معه؟ الحين اوريكم تتصرف معه. هذه الماكينة في جميع فروع مؤسسة النقد وبعض البنوك المحلية. طيب الآن يقول ضع العملة. حلو. سو خله تعد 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 تعد. شفتوا انه العملة المعدنية يجيبوا ورق كثار نص وربع وريال يسوون ارقام كبيرة. ايوه هنا طلعت لي هذولي، قالت مي بتبعنا يا الاخ، هذا درهم، وهنا قالت هذه عملات مي بتبعنا. الان اسلم هذه ورقه واروح به. مساك الله بالخير. اروح به للصراف. الله بالخير. هلا وسهلا. اشكرك يا حبيبي. شكرا. نهاية هذه التغطية حاب اشكر الريال الورقي على خدمته في السنوات السابقة، ولكن أنا مضطر أعتذر منه لأنه حسب الإحصائيات أن الأسرة السعودية من أضعف الأسر على مستوى العالم في ثقافة الادخار. النص ما نعترفه ناخذ علك؟ لا. مؤسسة النقد اليوم قاعدة تزور آلاف المدارس وتقابل آلاف الطلاب لنشر ثقافة الادخار من يومهم صغار. قاعد توزع عليهم محافظ، قاعد توزع عليهم حصالة، قاعد توزع عليهم أبواك، تقول لهم نص على نص يصير ريال، وريال على ريال يصير ريالين ويصل المليون. اليوم القحشة اللي جبتها من السيارة وحطيتها طبعا 65 ريال. أتمنى أن ننشر في أولادنا ثقافة الادخار علشان